عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم. إن شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. اليوم إن شاء الله عنا فيديو جديد. كما قاعدين تشوفوا صوتي شوية راهو خافت راني شوية مريضة، على هذه الصوت راح يكون شوية ناقص. اليوم عندنا ان شاء الله وصفه تاع لي بوتي فور. الوصفه هذه راهي وصفه محلات، المعبول باعها في المحلات التجاريه يعني اللي تباع لبرا. وصفه هايله، خفيفه، وكما نقولوا تخرج ياسر، تخرج كعب ياسر. اول حاجه نمر مباشره مع المقادير وطريقه التحضير. اليوم ان شاء الله نحتاج 3 بيضات، كاس زيت، نص كاس نشا ولا مايزينا، كاس غير ربع سكر، مغرف كبيرة كاكاو، مغرف صغيرة فانيلا، نص باكي تاع لا ليفور شيميك، فرينة باه نلمو العجينة تاعنا، وبلا ما ننساو رشة الملح. حاجة نديروها راح نفصلوا البياض على الصفار، بياض البيض وحده. البيض طبعا لازم يكون مغسول. نضيفوا للبياض تاعنا رشة الملح ونطلعوه بالبطاخ حتى نتحصلوا على يعني خليط يكون كيما هكا رغوي. الصفار تاعنا نحطوا كيس تاع الزيت، عفوا السكر، ونضيف له فانيلا ونخلطه. نضربه بالبعتاخ تاعنا ونحطوا الزيت تدريجيا حتى نكملوا الكاس تاعنا تاع الزيت كامل. نضيف هذاك البياض تاع البيض للخليط تاعي ونخلط جيدا يعني حتى يتجانس كلش مع بعضه. نضيف نص كاس تاع نشا ونخلط الخليط تاعي. نجيبو نص باكي تاعنا تاع لا ليفور، نحطو فرينه ونخلطو الشكل. انا راح نحي منه جزء الجزء هذا راح نضيف له الكاكاو والفرينه ونديرو ذوق الشوكولا. كما نلم العجينه تاعي بالفرينه حتى نتحصلوا على قوام يكون طري. نجيبو الجزء اللي راح نديرو له ذوق الشوكولا، نغرب له المغرف تاعنا تاع الكاكاو ونخلطوها، ومن بعد نزيدو نكملو نضيفو الفرينه تدريجيا ونلمو لاباط تاعنا حتى نتحصلوا على هذا القوام يكون طري. ما تيبسوهاش باش تقدروا ديروها في لابوش وتبوشيوها. انا ضفت لها شويه زيت يعني باه نقدر تتلمي العجينه تاعي. هنا حطيتها في لاباش وقدا نشكل فيها كما قد تلاحظوا، يعني نشكلها كما هك طوال ولا صغار كيما تحبوا. اللي ما عندهاش لاباش تستخدم المحقن ولا لامبوط كيما نقولوا له تخرمم يعني. هنا كيما قاعدين تشاهدوا بعد ما كملت شكلتهم على الطريقه هذه، درتهم طوال، هنا درتهم صغار يعني كل واحد يشكل كيما يحب. ندخلهم على فرن ساخن درجه حراره 180 لمده ما بين 10 حتى ربع ساعه. كي نشوفوهم حماروا شويه من تحت نحيوهم ونكملوهم مع بعض. ها هما لي بوتي فور تاعنا بعد ما خرجناهم من الفرن. كما قلت لكم مده الطياب تاعهم راح تكون من 10 حتى ل 12 دقيقه. الفرن يكون سخون، عسوهم على خاطر لي بوتي فور هذوما ما همش كيما تاع الزبده راح يجيو يذوبوا في الفم، لا راح يجيو ديكروكون هكا. حاكمين رواحهم بصح بنان يعني ما طيبوهمش ياسر على خاطر رايحين يبسولكم كون طيبوهم ياسر. الان هنا نجيو نديرو لهم لا كونفيتور كما قاعدين تشاهدوا. نحطوا لا كونفيتور لصقوا 2 مع 2 بالشكل هذا.
نحيو الزايد. انا درتهم بشكلين، ميطالي ولا كونفيتور، نلصقوا كل زوز مع بعضها. وهادو ما الصغار كيما قاعدين تشاهدوا، شوفوا الطياب تاعهم كيف ما هيكون، غير يحمروا لكم من تحت طفيوا عليهم، يعني خرجوهم من الفرن ما هكا، ولصقوهم 2 مع 2. هنا راح نعطيكم ملاحظة، من الافضل راح نخليوهم يحكموا ارواحهم شويه حتى لا كونفيتور تاعنا ديك تعاود تجمد، يعني الجيلاتين اللي فيها تعاود تمسك راحه باه ما يهربوناش الكعب على بعضهم. من بعد نجيو هنا نغطسوهم في الشوكولا. كما تعرفوا انا شوكولا ذوبتها ما درت لها والو، غير ذوبتها حطيت لها مغرف زيت برك بهذا الشكل. نغطسو كوتي هذا، نزيدو كوتي الاخر، نقطروهم ونحطوهم. من الافضل ان نحطوهم فوق ورق الفيلم، ورق المطبخ عفوا، نحطوهم فوق ورق المطبخ، يعني بالشوكولا تاعنا هذيك ما تروحش هكاك وراح تمسك. وهذه ممكن نديرها عجهة واحدة برك بهذا الشكل. انا نكمل كامل الكميه اللي عندي ونرجع نشوفها واجد الفوق تاعنا حاضرين كما قاعدين نشوفوا فيهم. الحقيقه يعني جو ملاح خفاف وكروكان، ما يكونوش كما قلت لكم يذوبوا في الفم كما تاع الزبده. الوصفه تاع الزبده راح نديرها لكم ان شاء الله. كما قاعدين تشاهدوا فيهم شكلهم يشهي. يا ربي نتمنى تكون الوصفه عجبتكم وتجربوها. تخليوا لي رايكم في لي كومونتير، وانا هنا نقول لكم نقسم لكم كاع بعد تشوفوا الهشاشه تاعها كيفاه. يعني هشه من داخل وكروكانت. يعني تتفتت فاسيلمون في اليد. ان شاء الله يا ربي تعجبكم، ونقول لكم سلام.